خمس حقائق عن القلب ومعلومات يمكن ما سمعتها أبد من قبل. الحقيقة الأولى: هل تدري أنه قلبك المليان بالحب يدق كمعدل 100,000 مرة باليوم؟ وتدري أنه صوت الدقة اللي تسمعه هو ناتج عن انسداد صمامات القلب ومو نتيجة تقلصه؟ الحقيقة الثانية: أنه القلب يضخ كمعدل 7500 لتر دم باليوم. وهل تعرف أنه القلب يلعب حديد؟ بحيث اللي عندهم ضغط دم صاعد، فالقلب راح يزيد حجم عضلته حتى يوازي قوة ضغط الدم. أما حواء، فالحقيقة الثالثة راح يحسدوها الرياجيل عليها، حيث أنه قلبها أقل عرضة للإصابة بالجلطات من الرجال بسبب طبيعة الهرمونات، وأنه عدد دقاتها أعلى بثمان وحدات عن قلب الرجل، هذا بالإضافة إلى قوة تحملها العاطفية. الحقيقة الرابعة هي أنه سبب تكون الجلطة أو الذبحة هو انسداد بالشرايين اللي تزود عضلة القلب بالدهون المتراكمة نتيجة طبيعة الأكل غير الصحي والالتهابات المزمنة. والحقيقة الخامسة هي حمايته بالأكل الصحي، بحيث تدرون أنه الألياف الموجودة بالخضار والفاكهة تمنع امتصاص الكوليسترول الضار الموجود بالأكل. لذلك كنصيحة، أكل خضرة ويا الدهن أو اللحم أفضل، ومارس الرياضة، وقلل من السكريات الحرة والدهون المهدرجة، وحصل على أوميجا 3. وتذكروا، وعيك اليوم هو صحتك بالمستقبل.